وشنو هاد الريحة؟ واقيلا نضاف. خلونا نشوفوا les victimes ديالنا واش راح يصرى لهم كي نديروا لهم نضاف في ريسانا. تبعوا معنا. Caméra cachée. هاو لا. كالعادة le regard تاع stagiaire ديالنا زيكو والله ما عجب النهار اليوم، يا درا واش راه موجد. يدي راهي تحرق، يدي راهي تحرق، ما عارف انا. تاني يا زيكو تاني زدت غلطت ودرت نظاف بلاصة الماء. واش عارف فيك راسك؟ بقيت حاجة حاجة راسك. ماشي ما هدايا. وليد هذا ماشي ما. واش درت له؟ الطاف هذا راك تحرش فيا نظاف وهذا. ما قلتش شعره شوف. واش صح؟ راك تحرش بيا نظام، ما تعرفش انت ما نظام. معليش يا خو، هذا هو اللي مولفين نخدموا به، علاش تهضر بها هكذا؟ ما تعرفش نظام شعري هذا ماشي شعرك، سيب شعرك. وراه المشكل كي شعرك ولا شعري؟ وراه شعري عاود ينوض، قول شعري عاود ينوض، شعري عاود ينوض. هذا شعر هذا كي راك تهضر عليه، قول هذا شعر كي راك تهضر عليه. على بالك تشوف فيا كاع. ريح دوك عاود هذا شعر. يا محينك شعره راهو يطير، والله غير مسكين هذا السيد هذا كاع انت يا زيكو. ما تعرفش انت تخدم. هاي نتعلم. اسكت يا رحم بابا، وين تفتح انت؟ وهذا شعر هذا شعر وفي من تعلم. صح شعره يطير كاع، كيف نديرو له؟ جيب سربيت انا. ما توشينيش يا رحم بابا. وارد يا ما توشينيش الله يسترك يا ما نحب. بس انا نكمل. كيف ما توشيش؟ كيفاش ما توشيش؟ يا داري تحفظ لي انت هاي. راني نتعلم. تعلم تعلم هاي واحد اخر تعلم فيه. ولا ما نتعلمش فيه. خاك تعب لي عمو الله يسترك على بالك اقسم بالله غره. نحاول كاع شعرك، نحاول بصيرة. شنو نحب بصيرة؟ هاو يطير. او يطير، ما عندك ما دير، تنحيها complet. ما تهضرش معايا اسكت. انا ما نهضرش معاك، راني نتعلم. خلاص دوك انا فهمت، نحاول لك كاع بصيرة هذا هو الحل. ما تنحيش بصيرة، علاش تنحي بصيرة؟ تنحي بصيرة ونحيه هو الدنيا. هذا شعرك مخلوع به والاخرين تنحى بال zéro. Oui كمل شو وليد حفاظ. نحاول لك كاع. كمل شو كمل، نحي شو نخرجوا انا وياك. نحي. نحيولو بال zéro، نحيها راه نحيها انا. انا نحيها، انا نحيها. بصح علاش راك تلعب بيدك؟ دوك انا كمل. والد يا اخي ما تحفظ نحي. اصبر ريح. بالعقل برك يا حبيبنا، بالعقل برك، راه قتلت لنا stagiaire ديالنا بالضرب، وكيما راك تشوفوا قليل صحة. تعلم فيه، فين نتعلم؟ فين نتعلم؟ تعلم فيه. ناخذ مسافة ولا تتعلم هذه. أو. عندك زوج شعرات. كلا فيها. ريح ريح. قال له تعلم. حفلو بال zéro، عنده زوج شعرات جاي يهدر. نحاول لك بال zéro كاع. معليش ولد نحي شو. هكذا ما يزيدش ينوض تتهنى. هذا هو الحل. بصح كيف انت دير الطاف ما تشوف. وراه المشكل يتنحى كاع يعاود ينوض. يا اخي اسكت الله يسترك، راني نبغي نسكت. حاب تموت حاب تموت. اسكت دير في راسك زيد تهدر اسكت. يعاود ينوض normal، شعر يعاود ينوض. الله يخليك غير اسكت يا زيكو، parce que حبيبنا تنشع وراهو vraiment معول عليه. انا مش عليها عاود ينوض، خمم على روحك الا تعاود تنوض. نحاول بصيرة، نحاول. روح ولد نحيه يا اخي. نحاول بصيرة، نحاول بصيرة. ما تنحينيش هذا توشيني ما توشينيش كاع يا. على ما ندوشيك راني نتعلم. روح ولد الله يسترك يا اخو، ما تحبش ما ندير له. خلينا نحاول. حط دوز يا اخو ما توشينيش الله يسترك. هو اللي قال يعني نتعلم شريكي، ما تهضرش معايا. الله يسترك. لي انت يا اخو ولا خليني نروح، اقسم بالله. يا وين نحي انت يا اخو، علاش نحي هو؟ ما ينحيش هو والد يا اخو، ما تحركش فيا صاحبي، غرق اقسم بالله غرق. انا صاحبي تعلم شوية. يا ولد كمل لي يا اخو، خليني نروح. انا تقاتلني من تعلم. علاش يا اخو تحمر؟ جيت تعلم من هنا تحمر. علاش الهضرة هذه الزايدة؟ علاش 15 يوم تريح في الدار كي المرا يعاود ينوض. بالمرأة. يعاود ينوض normal. تنضاري ديرها تما. ايش مدار على انت وانا كيف كيف. صاحبي الله يسترك، عباك تلعب لها المورا. راه نحاولوا بزاف راه. برك بالماء ونضف جاي لا. وراه المشكل ياك شعار، وراه المشكل ماشي في وجهك في راسك. شحال خليه يكمل لك. اقسم بالله انت وليد يا. انا نحفلك هو غالي. انت. خليك هكا ونحيلو بالزيرو، اصبر. ما نحاش نحكي انت. خليه هو. خليه يا اخي. ما تحفاش، علاه ما تحفاش؟ نحي يدك روح. لا صاي تريح. لا صاي تريح هو يحفلك. هاي تحيح هو يا يحفلك. اخي كم حفلي انت ولا مزيش كاع نجي اقسم بالله. هاي يحفلك. نحي يدك. يا يحفف لك. زوج شعرات درت لنا حالة، زوج شعرات دايرنا عليهم حالة. روح روح. مازال دوك يكمل برك، دوك يكمل. مازال استنى. استغفر استغفر استغفر. ما عبادات استغفر والد يا اخي، كم حفلي الله يستغفر. شبعته الضرب بصح يا زيكو والله غير نستعرف بك، قدرت تطيحه وتخليه يغلي. بصح اللعب ديالك بزاف صامت وشبعت على جالو الضرب، وهذاك الزليف على بالي بلي دوخك. صح دير في بالك بلي حنا واحد ما يسلك معانا. صح رمضانكم ويعطيكم الصحة، هم داروا والد والد زكي. ربي يستر خويا واسمح لنا. اسمح لي. شكرا.